السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ هنتكلم النهاردة عن وان بيس اللايف اكشن. انا من متابعين وان بيس الانمي، شفت 1156 حلقة، متابعه بقالي 6 سنين، وكانت تجربة بالنسبة لي رهيبة جامدة جدا، وما ندمتش على اي لحظة ضيعتها وانا بتابع الانمي دوت لمدة ال6 سنين دول. تطويل رهيب موجود، بس فيه ايموشنز كتير جدا، وفيه حاجات كتير جدا هتتعلمها من الانمي ده. وانا باخد راي الناس اللي بيقولوا ان الانمي دوت زي الاوديسا كده، حاجه هتتحط في التاريخ، موجوده، اللي هتتعلم منها لسنين جايه كتير. فلما ياخدوا قرار ان هم يعملوا لايف اكشن، ده قرار مش سهل. ليه؟ خليني اقول لك ليه ده قرار مش سهل. عشان خاطر اولا تجارب اللايف اكشن للانمي اللي قبل كده كانت سيئه. ديس نوت مثلا اكبر مثال فيهم، حاجه ما تتشافش اساسا ولا تتذكر ولا تتسمع. طبعا ديس نوت الاصلي في حته تانية خالص. وغير كده برضو ان وان بيس صعب قوي اللي هو يتعمل لايف اكشن، يعني واحد ايده بتطول، واحد ضخم جدا، الشخصيات مختلفة، واحد تاني بيبقى عبارة عن دخان، واحد تاني عبارة عن رمل. خيال واسع جدا. الكون اصلا اللي هو بيدور فيه الاحداث كون مختلف تماما عن الكون بتاعنا. حتى التليفونات مختلفة، فانت عندك تحديات كتير جدا اللي انت تطلعها لي في لايف اكشن. هل هم قدروا على التحديات دي؟ خليني اقول لك، لما صانع المحتوى نفسه او صانع العمل اللي هو اودا، لما جه من الحتة بتاعت الانمي او مانجا عموما ويدخل في اللايف اكشن، هو عمل الصح. لازم يكون صانع المحتوى او صانع العمل ايده موجودة في اللايف اكشن اللي هيتعمل. اودا عمل كل حاجة صح. المسلسل طلع بيرفكت، حلو قوي مقارنة بالانمي. لما تشوف الانمي وبعد كده تروح تشوف المسلسل، مش هتحس بأي غرابة، هتحس ان هم عملوا الصح. شالوا الحاجات الكتير، التمطيط اللي ملوش لازمه، شالوا الحاجات الكتير اللي مش حلوه. مش هقدر اقول ان هي مش حلوه، هي حلوه، بس تحس ان هي بتمط زياده عن اللزوم. هم ادوا لك ارك كامل ممكن تشوفه انت في 100 150 حلقه واكتر في حلقه واحده او حلقتين ماكسيمم. فديت حاجه لوحدها حاجه جامده جدا. انت في اركات دخلت في اول الحلقه، بدات ارك، اخر حلقه انت خلصته وعديت بيه، وبنشوف بعد كده هنعمل ايه. الارك دوت وانت بتتفرج عليه انت شفته على مدار سنه، اقل حاجه خالص انت هنا شفته في حلقه. فدي كانت ميزه جامده جدا، وانت ما فقدتش اي حاجه من الارك اللي انت بتشوفه. فالمسلسل كمسلسل جامد، هتستمتع لاقصى درجه ممكنه. ضحك هتلاقي، عياط هتلاقي، كيوتنس هتلاقي. هتستغرب شويه في البدايه الشخصيات عشان هي بتمثل بطريقه الانمي، طريقه الانمي الجوفي الغريبه في طريقه الكلام او طريقه الضحك. طريقة الضحك ديت أهم حاجة، عشان في الأنمي كل شخصية ليها ضحكة معينة وضحكة مميزة بحرف معين. واحد بيضحك بحرف الر أو حرف الآر، التاني بيضحك بحرف مثلا الجيم ولا الخاء ولا وكل واحد ليه ضحكة مميزة. فديت، وفي واحد بيضحك دي جامد فشخ، أنا بحبه. فدي من أكتر الحاجات الصعبة اللي أنت تقدمها برضو، اللي الناس تتعود عليها. يعني ايه اتفرج على واحد بيضحك بالاسلوب دوت او بيتكلم بطريقه الانمي، ان انت تتقبلها وهي في رسم او في انمي، وصعب قوي تتقبلها لو بقت في الواقع لو انا اللي بمثلها. لكن هم ايه ده، قدروا يلاقوا الشعره الصغيره اللي تخليني اتقبل دوت بنسبه 90%. بالنسبه للشخصيات، اجمد شخصيه فيهم كلهم هتكلم عليها في الاخر، مش هتكلم دلوقتي، فاعمل سبسكرايب قبل ما اتكلم عليها. الشخصيه الرئيسيه بتاعتنا اللي هي لوفي، جامده جدا، رهيبه. فيها حته الجوفي ديت اللي هي الغريبه والضحك الغريب، وفي نفس الوقت في الجديه اللي موجوده في لوفي الاصلي. ما تخلاش ابدا عن سمات الشخصيه اللي حببت الناس فيه اصلا من الانمي. فدي كانت حاجه جامده جدا وبونص بوينت. وبقيه الشخصيات كلها حلوه ومتاخده بالظبط من الانمي، ودي حاجه عجبتني. اكتر شخصيه عجبتني، اكتر شخصيه اتأثرت بيها، واكتر شخصيه حسيتها 100% من الانمي مش بس 90%، وتقريبا دي اكتر شخصيه الناس بتتكلم عليها قليل، هي يوسف او اسوب. يا جماعه، انا مش عارف ازاي لقوا الشخص ده، ومش عارف ازاي اسوب دوت اصلا قدروا يلاقوا واحد شبهه. دي حاجه غريبه جدا. اسوب ده هو تكوينه غريب بمناخيره دي، قدروا يلاقوا واحد حقيقي شبهه بنسبة 99.9. رهيب يا جماعة، أسلوب جامد جدا، شبهه جدا، جبان زيه، شجاع زيه، عايز. هو أسلوب بالنسبة لي أكتر شخصية 100% من الأنمي، أكتر شخصية عجبتني وحبيتها جدا. تشوبر
حلو قوي، عجبني، كيوت جدا. مستني الموسم الجاي والموسم اللي بعديه والموسم اللي بعديه، هيخلص بسرعة. لو كل سنتين نزلوا موسم 8 حلقات خلصوا فيه 8 اركات، دي تبقى حاجة عظيمة. اقل من 4 سنين او 3 سنين جايين، يعني مثلا ممكن الموسم الرابع انت تبقى واقف في نفس الحتة اللي واقف فيها الانمي دلوقتي عادي خالص، عشان الانمي بجد بيطول بطريقة رهيبة يا جماعة. انا ساعات بسيبه سنتين وارجع الاقي بس 100 حلقة نزلت وكده، يعني هو ده اللي انا بعمله، بسيبه بالسنة والاتنين واجمع لي 200 حلقة مثلا واشوفهم مرة واحدة. فالانمي رهيب لازم تشوفوه، المسلسل رهيب لازم تشوفوه. 9 من 10 مستريح، ممتع، في كل حاجة انت هتحبها. روحوا اتفرجوا عليه واعملوا سبسكرايب. ودي كانت مراجعة سريعة، سلام.